اجلسوا عندنا، لا تتركوا اليمن. واليهود يجاوبوا: قد جاء المسيح، قد جاء المسيح. وقال لنا نرجع حيث ما كنا إلى إسرائيل، نرجع حيث ما كنا إلى إسرائيل. لمهدينا القلوب هوى تذوق ويملأها له شغف وشوق، لمهدينا تهيأنا انطلاقا ببيعته ومولانا الرفيق. من خلال هذا المقطع فإن المتحدث اليهودي يتكلم عن ظهور المسيح الدجال، وإنه قد أرسل إلى اليهود في شتات الأرض رسائل عقدية أن يعودوا إلى الأرض المقدسة، إلى بيت المقدس وفلسطين، ويجتمعوا بها لأنها أرض الموعد والميعاد. وقد حان الموعد، وقد صدق الله تعالى إذ يقول في سورة الإسراء، وتسمى أيضا سورة إسرائيل: فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. يهود اليمن عاشوا وتعايشوا منذ مئات السنين، هاجروا عنها ولم تهاجر قلوبهم، فلم تزدهم سنين البعد إلا حنينا وشوقا له، فكيف ينسون وكل ما حولهم يذكرهم باليمن؟ فمن لم يعش في اليمن أحب اليمن من حكاية آبائه وأجداده. إتمار فنحاس أحد هؤلاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا إتمار فنحاس، ولدت في إسرائيل عام 1951. تركت عائلتي اليمن عام 1949 عندما كانت تسكن في بني العوام محافظة حجة. وصلت عائلتي لراس العين، قرية لأهل اليمن فقط، ووصل إليها يهود اليمن من كل المحافظات اليمنية، من سعطة، برط، حيدان، عثار، حجة، حبور، خولان، صنعاء، يريم، ذمار، رداع، بيضاء، شرعب، عدن، من 1000 قرى في اليمن. كان جيرانهم في اليمن يبكوا ويقولوا: اجلسوا عندنا، لا تتركوا اليمن. واليهود يجاوبوا: قد جاء المسيح، قد جاء المسيح. وقال لنا نرجع حيث ما كنا إلى إسرائيل، نرجع حيث ما كنا إلى إسرائيل. لو كانت لي فرصة لزيارة اليمن كان أخج إليكم، ولكن يجرح قلبنا من الأخبار التي تصل من اليمن. بعدما تسدوا بينكم، احنا عن نفرح أن نزور اليمن لنبصر أين حلوا أهلنا 2000 سنة، ونشرب معاكم قشر، وناكل ملوح، لحوح، مقصقص، كوبان، حلبة وسحوب، عجة، عصيد ومضيد وزوم إلخ. أتمنى لكم أن تعيشوا بسلام وتستمروا بحياتكم الأصيلة. لو كان سلام بيننا كان كلنا نربح منه، كان نطور التراث اليمني معا، وكان نطور السياحة. ولكن فسادهم الثاني هذا لن يطول، فإن الله يقول عنه: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا، عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن حديث العودة لليهود حديث ذا نبوءات بعيدة ووعود محققة وأديان متعددة بين اليهود والنصارى والمسلمين. إنه حديث المهدي عليه السلام، والمسيح الدجال، والمسيح عيسى بن مريم عليه السلام. وقد صدق الله إذ يقول: وإن عدتم عدنا. يعودون بالمسيح الدجال، ويعود الله عليهم بالمهدي والمسيح عيسى بن مريم عليه السلام.
فيا أيها الأنصار أعدوا واستعدوا، فها هم اليهود اليوم عادوا إلى بيت المقدس ليهيئوا للدجال عرشه، فعودوا إلى مكة لتهيئوا للمهدي عليه السلام سلطانه وبيعته ليحرر فلسطين من اليهود ويصد المسيح الدجال عن دخول بيت المقدس، ويستقبل المسيح عيسى بن مريم عليه السلام في مجيئه الثاني من السماء، فيملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. إنه وعد الله ولن يخلف الله وعده. بشائر في الدنا واستحضروا كل المنى، فأميرنا وإمامنا المهدي القرشي قد ظهر، المهدي اليماني قد ظهر.